واش راك دير؟ نعم. واش راك دير؟ عندي شو اسمه خدمة هنا، لازم كنت حاب. واش نخدمو؟ شو اسمه، نجبد واحد الاطار، سامحني، انت اطار رومانية برك، شغل هنا فرعونية. لا ضحكني، لا ال complet وانا زعفان اليوم، دوك انت 5 دقايق ضحك. ارواح ارواح، نوض نوض نوض، شوف. نعاونك. آه. عباك دوكا كان نعيط لعمي يوسف لهنا تشوف اثار الحضارية تاع الصح، ذاك الحضارية كمل فيها. نكمل لازم. سبحان الله، ايش بيك يضحك هذا؟ يا خويا خير تحفر ولا نحفر ولا وش؟ تفلمي. شغل با يشوف supérieur كي نجبد الوحدة برك. تجبد؟ باش نجبد الاثار الفرعون، فهمني، باش نجبد. فيلمي فيه انا توني série العربية. لا، في فرعون ولدي، كي نجبد فرعون. فرعون يا خويا، يا النبي يا خويا، انت صاحبي، ها يا روح احفظ. نحفرها. كونك فرعون واحفظ. اللي حابك انت تبدا، بسم الله. انا نبدا نحفظ؟ آه. لا، انا حابك انت تبدا تحفظ. عليكم السلام ورحمة. السلام ورحمة الله. او قال لك لقاو فرعون، لا هات شو رفيق، هاي تسمع هذا وشو يهضر، يرحم بابك روح. كلهم فرعون هنا. انتم تكون caméra cachée. ربي يهديك يا. يا سبحان الله، درك اخويا انتم حتقلقوني، خلوني نخدم. ارواح ارواح ارواح، شوف. Caméra cachée. وانا caméra cachée يا سعيد، انت حطني قاعد لك انا بنخدم. الموميات. الا لقيت فرعون تحاسب. ها يا رواح يا سيدي، يا رواح ارواح. نديرو عشا شاب. ها. نلقاو الذهب. نعم. ندير واحد. أهو. نلقاو فرعون دين. هذه يا اخي فرعون، روح. لا لا. ابدا. ده النبي راك تسحب حاجة، جسم، عضو تناسلي من فرعون. ويعطيني محنة الله يعطيني محنة يا أمي، الله يعطيني محنة.